المسرح هيك بيعمل على المسرح. زقفة كثير كبيرة لإلهم. هلا ما في حدا على المسرح يبعد عنك الجمهور والاولاد وين ال security. طب حرام عليك عضتها بوسه. لا ما بخاف، هو دغري بيرفع ايده له. 7 عمرك حبيبي. لا بينك فوق 7 على فكرة. جوانا كارك برافو. تفضلي قعدي please، قعدي. بدك تقعدي حده. هلا بعد شوي كل شوي بتنطي بحضنه، قعدي بس شوي. okay يلا. معنا بيستا هلا. ايه بيستا، ليه بتحبي للشامي هالقد؟ بحبك كثير من زمان، من لما خلقت. يعني قد ايه زمان هيدا؟ إيه؟ مامي قشطتني ال iPad وقشطتني التليفون وقشطتني كل شيء، عشان انا كنت عم بسمع كل الوقت صبرا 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 روحي وربي يعلم صبر. عليكي خسرة يا والله انا كمان بحبك كثير مثلها. اي والله والله بحبه كثير هذا الشامي. كله قلب، صرنا kindergarten في الاستوديو. عندك كثير معجبات مثلها، عندك اطفال كثير بيحبوك مثل بيستا.